السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. التلاميذ ديال السنة الثانية إعدادي، مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي اللي نشوف فيها التصحيح ديال التمارين ديال الدرس ديال لي كومبيسيون. بالنسبة لعندو الكتاب اونيفير، هادو راه التمارين ديال الكتاب اونيفير. غادي نخلي لكم اللين فين تقدروا تيليشارجيو البي دي اف ديال التمارين افيك لي كوريكسيون. نبداو على بركة الله. السؤال الأول هنايا عطاو كومبليتي لي فراز اون اوتيليزون لي مون سويفون. عطاونا لير ديوكسيد دو كربون لو دوكسيجين برويل زعما شي تحترق، كومبيستيبل ما المحترق، كومبيرون وهداك اللي جاهم في الاحتراق، كومبليت انكومبليت. حنا كنعرفو من لو كربون شنو هو؟ سي ان كومبيستيبل، هو اللي كتحترق لينا، تيتحترق كتر في الديوكسيجين على ليغ، حيت ليغ تيكون مخلط بالديوكسيجين و الديوكسيد دو كربون الديازوت لي زوتر كونستيتيون دو ليغ اللي ديجا قريناهم في الدرس اللي قبل. هنا لو كربون شنو هو؟ سي ان كومبيستيبل، لو ديوكسيجين اي لو كومبيرون. بالنسبه للجمله الثالثه، لو كومبيسيون دو كربون دون لو ديوكسيجين، شنو كتبرودوي لنا؟ كتبرودوي لنا ديوكسيد دو كربون. بالنسبه اون كومبيسيون اي si le dioxygène est quantité suffisante، انا ملي تكون عندنا لي كونتيتي ديال لو ديوكسيجين سيفيزون كتكون عندنا كومبيسيون كومبليت. ملي تيكون عندنا سيفيزون دو انسيفيزونس ولا d'oxygène en quantité insuffisante، on parle d'une combustion qui est incomplète. بالنسبة للسؤال الثاني، كيسيون دي كور كوم دابيتود، يعني بحال السؤال الأول، يعني فغي ولا فو. يعني في الجملة الأولى شنو قال لنا؟ اللي هنا dans une combustion de dioxygène est toujours nécessaire. Vrai parce que le dioxygène c'est le comburant. ضروري هذا منو الأكسجين، مكانش الأكسجين ما تكونش عندنا combustion. Et les combustibles faux, et les comburants vrais, et les comburants, et les produits non, et les réactifs. بالنسبة l'exercice 3 قال لك choisir la ou les bonnes réponses. بحال الاخر شاو قال لك la combustion complète de butane produit du carbone et de dioxyde de carbone et du fort. La combustion incomplète de butane produit de l'eau et d'oxyde de carbone fort. بالنسبة les combustion complète et incomplète de méthane dans les mêmes produits non. حنا كنعرفو في combustion complète تكون عندنا فورماسيون ديال CO2، و incomplète تكون عندنا فورماسيون ديال CO وحدي أكسيد الكربون. بالنسبة لي كومبيسيون كومبليت لي كومبيسيون كومبليت انكومبليت الاخرى ديرها فغي. بالنسبة ليكزيرسيس 4، ليكزيرسيس 4 اوسي فغي ولا فو. هنا قالك لور دون كومبيسيون ايدونتيفي، يعني تنكشفو لو grâce à la poudre de sulfate de cuivre devient bleu. هادي فغي، لو تنكشفو له بلو بودر دو سيلفات تكون عندنا كولوراسيون زرقاء. بالنسبة لهادي اللي من بعد قالك لو grâce à la vapeur déposée sur une soucoupe. هادي حتى تنقدرو بصح نديروها على حساب نكشفو على تكون قطرات الماء، هادي صحيحة. بالنسبة لديوكسيد دو كربون غراس à l'eau de chaud qui se trouve، هادي فغي تعكر ماء الجير هي صحيحة. بالنسبة للربعة قالك لو ديوكسيد دو كربون غراس à la détonation نو، حنا كنعرفو ديوكسيد دو كربون تنكشفولو بلو دو شو. اكزيرسيس 5 هنا قالك كومبيسيون دو ميتان، احتراق الميتان اون شيماتيزي. هنايا وقالك هنايا عطانا وثيقة وحدة وثيقة جوج، كل وحدة و كومبيسيون شنو عطاتنا. الأولى عطاتنا في النواتج لو ديوكسيد دو كربون كربون إلى مونوكسيد دو كربون، هنا عطانا لو إلى ديوكسيد دو كربون. السؤال الأول شنو قالك؟ باغمي لي دو بيلون كوريسبون فين هي اللي ديال لا كومبيسيون كومبليت انكومبليت. حنا كنعرفو كومبيسيون انكومبليت تيكون فيها المونوكسيد دو كربون، و لي كومبليت فيها لو ديوكسيد دو كربون. يعني المونوكسيد دو كربون هو دوكيمون 1 سي اون كومبيسيون انكومبليت، و دوكيمون 2 elle est complète parce qu'on a une formation de dioxyde de carbone. ديوكسيد دو كربون، والاولى كان عندنا مونوكسيد دو كربون وحيد اكسيد كربون في ليطا في دوكيمون 1. من بعد قال لك دوني لا ريزون بور لاكيل لي دو لين دي دو كومبيسيون انكومبليت، يعني وحده فيهم انكومبليت. علاش لي انكومبليت هي علاش؟ حيت عندنا تكون لنا لو مونوكسيد دو كربون. المونوكسيد دو كربون هو الدليل على ان لا كومبيسيون الى انكومبليت.
بالنسبة بريسيزي كل كومبيسيون فينا هما لي كومبيستيبل عامة بحال لو ديوكسيجين إلي توجور كومبيورون، لو ميثان هو لو كومبيستيبل دون لي زو دوكيمون ان اي دو. بالنسبة لي برودوي هما دوك النواشج لي توليو عندنا هما بالصفار هادا ندورت عليهم بالنسبة لكل كومبيسيون. بالنسبة لسانكات انديكي لو دونجي دو لا كومبيسيون انكومبليت، شناهو الاخطار ديال الاحتراق غير كامل. من الاخطار ديال الاحتراق غير كامل هو تكون لو مونوكسيد دو كربون. هاد مونوكسيد دو كربون سي ان غاز توكسيك يعني سام. اكزيرسيس 6 هنايا عندنا واحد دي فوتو ديال لا كومبيسيون ديال لو بوا. هنايا في وثيقة واحدة عندنا لو بوا اون كونتيتي اون غران كونتيتي. هنايا عندنا في دوكيمون 2 لو بوا كامل تحترق لينا هنايا. من بعد قالك في لي كيسيون قالك 6 1 لو كومبيسيون 2 قالك ترانسفورمي سي اون ترانسفورماسيون شيميك ولا فيزيك جوستيفي. لي كومبيسيون سون دي ترانسفورماسيون شيميك. علاش؟ باسكو لي رياكتيف سون كونسومي ماشي بقاوش عندنا دوك لي رياكتيف لي تكون عندنا في الاول شنو تيوليو تيتكونوا عندنا دي برودوي نواشج. اذا سي اون ترانسفورماسيون شيميك. ترانسفورماسيون فيزيك ما تكونش عندنا لا ترانسفورماسيون ديال الماده شي يكون عندنا ماده وتولي عندنا ماده واحده اخرى، فقط تيكون عندنا تحول الحاله الفيزيائيه ديال الماده. مثال على هاد التحولات الفيزيائيه هو الماء. دابا الماء في الحاله الغازيه والحاله السائله والحاله الصلبه ديما عندنا اش دوزو، يعني ما تتحولش لينا الصيغه الكيميائيه ديالها. شنو كتحول الحاله الفيزيائيه. اما الحاله الكيميائيه هي فاش كتحول عندنا الصيغه ديال ديال هاديك الموليكول اللي غادي يطرى عليها الاحتراق مثلا ولا الترانسفورماسيون اون جينيرال. هنايا راه كتشوفوا كان عندنا الكربون تفاعل لينا مع الاو 2 تكون عندنا واحد البرودوي جديد سي او 2، يعني سي اون ترانسفورماسيون شيميك، يعني لا فورمول الشيميك ديالو هي اللي تبدلات. هنا اون بارل دون ترانسفورماسيون شيميك. بالنسبه ل سي 2 décrire la différence entre les deux combustions. La différence entre les deux combustions. هنايا عندنا une combustion qui est incomplète في le document 1 و في le document 2 عندنا une combustion complète. قالك في 6.3 à quoi est due cette différence. يعني هاد la différence بيناتهم à quoi due. Il est dû grâce à la quantité d'oxygène. هنايا في الصورة 2 la quantité d'oxygène il est suffisant ما بقاش عندنا لو بوا. par contre ici هنا لو بوا مازال كاين، اذا لا quantité d'oxygène peut-être elle n'est pas suffisant. وهادشي علاش ما كانش عندنا واحد لا كومبيسيون اللي هي كومبليت. اصلا هنايا باش كنعرفوها فاش كيكون عندنا هاد لو فو هذا اون جون on parle toujours d'une combustion incomplète parce que au لو كا ديال لو فو بلو تيكون عندنا هنايا كومبيسيون كومبليت. ملي ملي تكون عندنا صفرا يعني راه لو بوا راه ما تحترقش لنا كامل. نوزول 6.4 faire un schéma. هنايا لو شيما ديال الكومبيسيبل لو كومبيرون لو برودوي عيان دوكيمون 1. لو كومبيسيبل توجور عندنا لو كربون باسكو لو كربون la matière ديالو باش انهم كون من الكربون. يعني lorsqu'on parle de la combustion de bois on parle de la combustion de carbone. et le comburant عندنا O2 le produit في الاولى هنا عندنا CO احاد اكسيد الكربون. بالنسبه ل2 عندنا برودكسيون دو CO2 دioxyde de carbone. l'exercice 7 l'exercice 7 هنا شنو عطانا واحد combustion de propane. هنايا واحد القنينه فيها بروبان. قالك في 7 quel est le réactif indispensable à la combustion. شنو هو الرياكتيف اللي ما نقدروش نستغناو عليه في الحرائق زعما باش تكون عندنا واحد الاحتراق. شنو هو لي رياكتيف اللي انديسبونسابل يعني غير مستغنى يعني اللي ضروري هو لو ديوكسيجين باسكو اللي هو لو كومبيرون. الا ما كانش لو ديوكسيجين ما يكون عندنا الاحتراق الاول هو واحد الشرط اللي هو اساسي. بالنسبه لسبعة جوج كاين لا كولور دو فلام au niveau de bruyère bleu. la flamme elle est toujours en bleu. هنايا
7.3 قالك sachant que les produits de combustion هنا قالك درنا لي برودوي و لي برودوي لي رياكتيف. هنا لي رياكتيف عندنا لو بيتاني O2. ابخي ملي كيتحترق البيتان شنو كيتكون عندنا CO2 et CO2 et aussi l'H2O. درنا نسيتها H2O تا هي. بالنسبة ل 7.4 عندنا A و عندنا B. قالك quelle est la raison de cette mauvaise combustion. La raison de cette mauvaise est le manque de O2. يعني فاش يكون عندنا واحد الاحتراق غير كامل يكون عندنا واحد النقص على حساب O2. بالنسبة ل 7.4 قالك واش كاين شي دونجي. نعم كاين واحد لو دونجي ديال الاحتراق غير كامل هو فورماسيون دو مونوكسيد دو كربون كي ان غاز توكسيك. هذيك ديما تتعاود ديما يسولكم على لي دونجي ديال لا كومبيسيون انكومبليت تقولوا لي لا فورماسيون دو مونوكسيد دو كربون كي ان غاز توكسيك سام. بالنسبه ليكزرسيس 8 كومبيسيون دي بابيي والورق. اون انترودوي بابيي دونك بابي زعما تنحرقوه تحترق لينا وهادي. المهم قالك 8.1 كيسكي سباسي دو بابي مالو شنو طرا بابي اي بغولي تحترق لينا كو سيتيل فورمي. شنو تكون لينا إلي فورمي لو ديوكسيد دو كربون CO2 ولي تكون لينا. وي دو قالك لا كومبيسيون est-il complète ou incomplète. لا كومبيسيون إلي كومبليت بلاش حيت تكون لينا CO2. ملي تكون عندنا CO2 on parle d'une combustion qui est complète. و لو بابي إلي ديسباري يعني مبقاش هداك لو بابي يعني لو رياكتيف اللي كان عندنا مبقاش. بالنسبة ل 8.3 indiquer la substance chimique responsable à cette combustion. Les substances chimiques responsables à la combustion elle est toujours le dioxygène le O2 هو اللي indispensable à une combustion. بالنسبة ل 8.4 قالك préciser les réactifs et les produits de cette combustion. هادي ساهلة نديرو C plus O2 تعطينا CO2. l'exercice 9 هنا identifier un produit يعني بغينا نكشفو على واحد برودوي هو النواشج. بغينا نكشفو على واحد الناتج. هنا قالك بوغ identifier le produit de combustion de butane. هنا تنهضرو على combustion de butane on utilise دارو هاد التجربة هادي. في 9.1 قالك combustion de butane est-il complète. واش هي complète. وي إلي complète علاش حيت عندنا تكون لينا CO2. باش عرفنا تكون لينا CO2 تعكر لينا ماء الجير يعني غاز على دو شو كي تروبل. من بعد نشوفها. on parle d'une combustion complète parce qu'on a la production de CO2. من بعد قالك 9.2 on quand observe-t-on au niveau de sulfate cuivre. هاد السلفات كويفر هنايا ولي الازرق. علاش ولنا الازرق حيت تكون لينا تكونتاكتا مع لهم. حنا تنعرفو السلفات دو كويفر اندريد ملي تيقيسو ماشي ولا ازرق يعني راه تكون لينا H2O. من بعد قالك كو سو باس بور لو دو شو مالو تعكر لو دو شو تروبل. من بعد قالك 9.4 كيل كونكلوزيون بون تشيغي. هنايا لا كونكلوزيون شنو نقدروا نستنتجو. حنا في الاول علاش درنا تجربه باش ايدونتيفيو ان برودوي باش نكشفوا على واحد الناتج. يعني شنو نقدروا نكشفوا على النواشج اللي تكونوا لينا. on conclut que la combustion complète de butane produit le dioxyde de carbone et H2O. هنا راه نسيت H2O ما كتبتهاش زيدوها صافي. النواشج اللي تكونوا لنا هنايا ديال لا كومبيسيون دو بيتان هي لا فورماسيون دو H2O يعني تكون الماء باش عرفنا تكون هو باش ولينا السلفات دو هيدريد نزرق. ولو دو شو تعكر يعني تكون لينا CO2. اي ميرسي بون كوراج ا توس. وهادشي اللي كاين. مع السلامة. واحد الموفق للجميع.